وصلت بس. يحفظكم الله العافية. السلام عليكم. اهلا وسهلا حبيبي، هلا هلا. يا مجال؟ مرني. ولا طبعا عندك شغل؟ لا، شلون اقرا؟ حبيبي، على راسي. انا اخوك جاي من بغداد لكربلاء. على راسي. رحم الله والديك، ووصفوني بكربلاء بحي العامل، بس ما اعرف وين بالضبط. وين حي العامل؟ بهواي مناطق، حي العسكري من الداخلي، وين بالضبط؟ عارف انا شوي مريض، وابن عمي يعني حيعطيني مبلغ وعملية احساس اليوم. ايه، مثلا اكو واحد تليفون شيء اي. نتصل؟ موجود. ايه. هذا اتصلك على الوالد؟ ايه عادي، ايه. ها خير خير خير. شوي شوي دايخ. استريح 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 استريح. شنو، ايش خيرك، ايش بيك؟ ايش خيرك، ايش بيك؟ والله على اساس اليوم عمليتي. ايه. وابن عمي قال لي تعال لكربلاء، وين هذا مكانه بالضبط؟ زين عاد تتصل على واحد من اهلك، انا مو قال لي بحي العامل بس. هو ما حي أعرف. العامل هواي بالمناطق يا اخي. ابويا انا حي العامل الثورة. الثورة، اي الثورة. حي الاستداره مال حسن. اي، اعطيك اياه؟ اي اعطيني يابا. تفضل. الو، السلام عليكم عمو، الله يحفظك. مش هيطول، كان توقعنا من البداية. ايه لا لا، ترى بيدوخه من الجقاير يا ولد، بيدوخه من الجقاير. لا عمو، ثواني ثواني، ها خي، جيب مي مي مي، ثواني عمو، ثواني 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 ثواني، ماكو شيء ماكو شيء. شنو؟ دايخ دايخ الولد، دايخ دايخ. خالو، يا ولد يا ولد يا ولد، دب مي دب مي دب مي دب مي يا ولد. ها. هذا المعذرة، شوية دخت. قلت لك مريض مرض خبيث بيا من وراء الدخان، اكثر الدخان بس تم. هسه شنو، شو تحس؟ بيا. تقدر تقوم شيء؟ خل خابر والدك بلد بس. كان توقعنا من البداية. جيب مي. خلي خابر والدك، خلي خابر والدك، خاف خربطت. يا علي. الرمز الرمز. بس لحظة واحدة. بس الرمز. بس لحظة واحدة، بها مجال؟ ايه شنو؟ لحظة واحدة، اريد من عندك بس تهدون، بس تهدون. علينا. بس تهدون، اعطيني بوسة بس. على اعطيني شنو؟ بس اعطيني بوسة لحظة ولا واحدة. نعرف على شنو؟ بس اعطيني بوسة صح تعرف. اعطيني مي مالتك هذا، اعطيني مي مالتك لحظة واحدة. وياكم عبد الله اسف. على الموقف بسرعة. والله العظيم تجربة قلبي. روح، موتتنا انت مال تجربه. عذر المعذرة حبيبي، صلى على محمد. لا ما يصير. اعتذر، تعال يا حبيبي. هي مال. رايك بهاي التجربة سويتها؟ والله رسالة حلوة وتجربه حلوة. نعم. واتمنى كل الشباب تحذو حذوك انت بالذات، تجربه كلش حلوة وممتازة. نعم، وانت تدخن؟ انا قاطع التدخين. الحمد لله، بس إيه. هذا الشغل والله نصيحة لك يا حبيبي، انا اعتبر اخوك الكبير، هذا التدخين مضر. المشاهد راح يشوف هذا الفيديو، طريقه الكلام راح السولفه، شايف هسه هاي ظهر الحوادث وبسبب السرعة المطرات. نصيحة الناس راح يشوف هذا الفيديو. لا، ظاهره سلبية هاي مال الدراجات قصدك والسرعة مال لا، ظاهره سلبية، والمستشفيات متروسه حوادث يوميا، ثلاث اربع حوادث. ليش انت شاب ومرتب وحلو، على من تضيع شبابك او تنكسر او تتعور؟ ما تسوى. ما يوم كلها ظاهره سلبية، مو حلوة، لا مو حلوة. قبل ما اختم هذا الفيديو كله، مكان المطعم مالتك وين بالضبط؟ احنا حي الحر في حي الكتف الحر. الثورة، ظهر علي يوسف. يم الاستداره، يم السوق القديم مال الحي الحر. والله العظيم من ما يجي مطعمه عمره خسارة. شنو اليوم مطعمك شو اسمه؟ كباب حمودي. كباب حمودي. شنو اليوم؟ واحد عراق، وشكرا ممنون، جزيلا. ممنون. زحمتك يا حبيب. ممنون. ممنون يا حبيبي. من اليوم وهاي الساعة جميع اي شخص يريد اعلان اسوي لك تجربه واسوي لك اعلان، راح اخليكم رقمي تقدرون تتواصلون وياي. صار لي شهر ونص مختفي عن التواصل الاجتماعي، ليش؟ كل ما صورت تجارب ملل، قلت لازم اختفي عن التواصل الاجتماعي واجيب لكم فكر كلش حلوة وما مطروقه. ان شاء الله مشاهده ممتعة، ولا عجبكم دائما اقولها خلونا لايك واشتراك حتى نستمر وياكم. اخوكم عبد الله رائد، صانع محتوى قوي، دامز قوي. ابطال والله والنعم رفعت راس.